هكذا كان حال بعض شوارع وساحات المدينة، اجتياح وتكدس للعربات السياحية خصوصا في الفترة الشتوية والربيعية في ظل غياب الفضاءات الكافية والخاصة بهذا النوع من السياح. واليوم يفتتح ثاني مخيم للعربات السياحية بمواصفات دولية على بعد 13 كيلومترا فقط من أكادير بشاطئ موران في اتجاه مدينة الصويرة، فضاء وفر الشروط المطلوبة لمثل هذا النوع من التخييم. أنا يكون النيميرو واحد ديال لو كامبور ديال تما في السوس في البلاصة دون سو كامبينغ أتلانتيكا موران. Et je suis ravi parce que je suis quand même au haut de le Maghreb et ça me fait énormément plaisir de participer avec toute cette équipe qui est là. Ça fait des années qu'on vit au Maroc. نزور المغرب منذ سنوات وجئنا لهذا المكان للاطلاع على تجهيزات هذا المخيم الجديد. إنه يتوفر على الشروط الضرورية والملائمة لأصحاب العربات السياحية. على مساحة 6 هكتارات أقيم هذا المخيم الدولي باستثمار مالي يناهز 10 ملايين درهم، ويتسع لأكثر من 400 عربة سياحية، ويتوفر هذا الفضاء على جميع التجهيزات المطلوبة لضمان راحة وسلامة السياح. فالهدف من إنجاز هذا المشروع هو يعني دعم البنية التحتية ديال السياحة ديال البلاد ديالنا، وفي نفس الوقت توفير الظروف الملائمة للسواح الوافدين على هذه المنطقة في واحد الوقت من السنة، يعني بين تقريبا الشهر 12 واحد وجوج تيكون شوية ديال أعداد هائلة من العربات السياحية كتجي لهذه المنطقة وما كتلقاش الأماكن المناسبة لتوفير راحتهم وأمنهم وسلامتهم. وبافتتاح هذا المخيم الدولي الجديد وعلى إيقاعات الاحتفال بتدشينه تتعزز البنية الاستقبالية لهذا النوع من السياحة بأكادير، ويعتبر هذا المشروع الثاني من نوعه بنفس المنطقة التي تشهد سنويا توافد الآلاف من العربات السياحية.